وشنو راح نقول لكم حاجه. شوف، انا قلت لكم يا ولاد الحركه، يا الخونه، يا اللي كنتوا تذبحوا علينا نهار طول انتم في البلاطوات، نهار طول انتم تعايروا في بالماضي، نهار طول انتم تعايروا في les joueurs، نهار طول ما تحمدوش ربي. يا المرخص، يا اللي جدودكم حركه، يا الطحاحنه، يا الخونه، كامل بلاطوات جميع من كان يقطع في l'équipe nationale وبالماضي وال complot وبان و la fédération. لو كان عينها تهدر وتشكي كان تشكي الماتش الاول contre انغولا نهار اللي نحونا البيناتي كي ضربها سليماني، والبارح contre بوركينا فاسو. ماشي تروح دير لي انايا تقرير وتقول لي راهم حقرونا. من الاول كنتوا تخدموا خدمتكم، بصح على بالنا، قالوها لنا رجال، قالوا لنا بلي كاين complot contre الفريق الوطني والدنيا كاع بانت. الله يعطيكم ضربه ربانيه، فهمتوا؟ وما عندي ما نقول les joueurs وما عندي ما نقول l'entraîneur. بصح انا كان ياخذ راي بالماضي اقسم بالله غير يروح يروح. واش يقعد يدير مع الخونه كيما هذو، مع اللي مخلصينهم شوبير، جماعه الكلاب تاع الفيسبوك الخامج هذاك راهو. شوفوا، نقول لكم حاجه، اقسم بالله العظيم هذاك السيد اللي دا درون سموه وليد، le fils spirituel تاعو روراوه حطو قال له اقعد في l'appartement en face تاع l'équipe nationale باش يتجسس عليه، وعلى بالنا روراوه داخل فيها نتايا. بصح ان شاء الله ربي ياخذ فيكم الحق، لانكم راكم خنتوا عهد تاع الشهداء وخنتوا العهد تاع الناس اللي ماتوا على البلاد هذا. تضربوا كاع على مصالحكم. واش ربحتوا يا الطحانه؟ واش ربحتوا يا الخونه؟ واش ربحتوا يا المرخص؟ حنا نسيبورتيو وانتم ضد البلاد. من اللي خسرنا مع الكاميرون وانتم تاكلوا لنا في لحمنا، من اللي خسرنا مع الكاميرون وانتم عقاب بالماضي، عقاب l'équipe nationale. شكون يحملكم؟ حنا ماتش ما قدرناش نتفرجوه. انا والله ما تفرجتوا، ها قاعد نستنى غير وقت اولادنا يعيطوا يقولوا تحيا الجزائر، وانتم ها شوفوا والله العظيم ما جاوش الناس مخلطين. نقول لكم كلمه كبيره، هذا ما كان يا الخونه. بصح نقول لكم حاجه، معليش، حنا بقى لنا un seul objectif. ولا انا ياخذ رايي، انتم اللي راكم موجدين بالماضي باش يروح. انا بالماضي mais je vais te le dire tout à l'heure après dans le message. بالماضي روح روح، انا تاخذ رايي روح، اقسم بالله، parce que هادو راهم يصابوطيو فيك وعلى راسهم روراوه. لعب فلان، لعب فلتان، النرجسي هذاك روراوه عقد عليه سعيد بوتفليقه، خرجوا زعكوا حد شي جاي يقود علينا. من اللي خسرنا مع الكاميرون، من اللي بعنا الماتش مع الكاميرون، نعدينا الراسه تاع اليهود ونعدينا الراسه تاع الخونه ويحرق الراسه تاع باباكم يا واحد الفروخه يلي على جالكم خسرنا. خماج، روح بالماضي، روح روح، خليهم، روح. ما تطيحيش. مشيت انا بيتي، واش الهضره؟ كيف تطيحي على بالماضي؟ اش بك انت؟ ديالي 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 ديالي، رانا في ال live، راهي طيح ديالي. مريضه مسكينه مريضه. المهم احنا نقول انا كمواطنه جزائريه كمشجعه، الله غالب. انتم les Mauritaniens، message برك لخوتنا الموريتانيين، تاكلوا في الغله وتسبوا في المله، يعني ما لعبتوش كاع بالون، وكي لحقتوا l'Algérie وليتوا تعرفوا تلعبوا بالون. بصحتكم، واش غنقول لكم؟ هذا كاع روراوة. بصحتكم. روراوه، قلت حاجه، روراوه ولا قجع هكذا ويا النهار تتكشف فيه يا روراوه. ما راكش حاب بالماضي، ها اقعد فيها انت يا دركا. Politique. انا بالماضي تاخذ رايي، والله frère، vas-y prends tes bagages et pars، parce que والله si tu vas تريح معاهم هنا تهبل. هاك رابح deux matchs à l'extérieur pour la Coupe du monde، رانا رابحين deux matchs contre la Somalie و contre زامبيا، موزمبيق في بلادها، ودركا والله ما يخلوك، يتلفوك ال complot اللي راهم دايرين لك. Tu m'écoutes؟ روح روح وخلي يجيبوا entraîneur وخلي يجيبوا les joueurs اللي كانوا يجوا بالدراهم وبال publicité. يلعبوا وانت بالتليفون. بالتليفون، وانت جبتهم باطل يحلوا دوك باش واحد يلعب في l'équipe nationale algérienne، tellement كاين un projet sportif وكاين كلش. بصح الله غالب، هم راح يزيدوا لك يديروا ال complot. انا تاخذ رايي والله غير روح.